Tous les matins, 7h, 9h, Imad Fla Radio, sur Shada FM. صباح الخير مرحبا بكم معنا على شدا اف ام. مرحبا بليلى كيم. صباح الخير. سافا تو با بيان؟ وي كلشي مزيان. يونس ديال الويب صباح الخير. صباح النور ايمن. مروان مازال ما كاينش. لا راه باقي في عين ديابك حشا في البراجه. وي بارلون دراجه. كي جاكم هذاك الشيء البارح؟ Et 2, et 3, 1. Ça marche pas. شي واعر. اش اشرحوا لي. ما كتخيلوش. عيد ما ما قوس. كتخيلهاش. عيد ما قوس في الاخر وليت رجاوي البارح. انا سالينا. حيت انا دعمت واحد الفريق ديال التقواس كان واحد الجمهور كبير. تبعهم. Match exceptionnel. شوف Exceptionnel. شوف انا ما فهمت والو. كيف Il y a rien à dire. Il y a rien à dire. Ça y est. Bravo, c'est On en parlait hier زعما هما اللي خصهم يبداو يلعبوا بلاصه المنتخب. شابو. ولكن باش كيعجبوك في السنه والماتش بداو كيجريسيو في اللعابه الاخرين. Bien sûr. Mais bien sûr, il y a les chaussures de Ronaldinho sur Avito. Est-ce que vous avez vu ça? Oui. Hein, ça se vend à, je sais pas, 1200 dirhams. ça va vite monter, ça va vite monter. هذاك الشيء اللي بينات الكاميرا. اما منين دخل للفيستير Il est reparti tout nu, ça y est. Bien sûr, caleçon et short aussi. Chiant. C'était exceptionnel. وشفتوا لا فوتو ديال رونالدينيو اللي كدور ما فهم والو اه لو وي بوف. ديال الطاكسي بحال راك لا ماشي ديال الطاكسي اللي كيغوت فيها الو الو والوالده صيفط العقار اللي تكريسيت شفتوا شاد التصويره مسكين عشي كان Il a rien compris. واش كان كيبكي البارح ولا شكون طاري ليه Non, je crois qu'il a rien compris. D'un seul coup, il s'est retrouvé. فديجا هو عينيه خارجين لو كونسيبت دو رونالدينيو سي هو واحد السيد حامل من عينيه ولا ما عرفت هو راجع اللور دوكا لو راجع في يمكن لو ميور ماتش دو لور في Du siècle. Par contre, شنو نقول لك شابو المدرب اه وي. هذاك اللي Mais je sais, franchement, je sais pas s'il y est vraiment pour quelque chose. لا جو بونس كو سيتي جوست البروبليم موتيفاسيون. لا من غير لا موتيفاسيون tu as vu les blocs défensifs donc واحد لي دو بلوك محطوطين اللعابه واقفين ما كيتحركوش يريسبكت لي كونسين bon enfin je pense qu'il y a une touche il y a une Une touche petite touche Benzati. contrairement apparemment à فخير اللي كان كيخلعهم في التيران je t'assure j'avais rencontré quelques joueurs du Raja قال qu'on évite de jouer في l'aile droit et في l'arrière droit par peur de l'entraîneur. لا كانوا كيبقاو بلاصه ما يحداو كره كيبقاو حادين فاخر. بلاصه ما يحداو كره كانوا كيبقاو حادين فاخر. اكزاكتومون اللي يدخل هو عندهم. اكزاكت فخير ما كرهش يكون عنده شي مانيت ديال لا بلاي باش يلعب. Bien démarrer les journées كنبداو بواحد لاستوس ديال هاد الصباح مع ليلى. Les astuces malines de Leïla. L'astuce ديال هاد الصباح, c'est vous avez mal à la gorge, des angines, pardon. Je vais vous parler des... شو مشكل ليلى فرحانه On va recommencer. On efface, on recommence. Waha. Ça marche. Vous avez mal à la gorge, vous avez des frissons, vous êtes fatigué. C'est peut-être une angine que vous avez, elles arrivent sans prévenir. Ça m'intéresse, c'est le cas d'Elias. Ah ben voilà, ça arrive sans prévenir à n'importe quelle période de l'année. Ça peut être le froid qui l'a déclenché, ça peut être le stress, mais ça peut être la fatigue ou la pollution. Bref, il y a beaucoup de facteurs. Et Andy Likum, quelques astuces pour vous aider à vous soigner et avoir moins mal. Badal, le citron et le miel marofine, ça c'est sûr, mais pour une angine, radit derouf kas dial mamael kakbira dial asel. Et le jus dial un citron, dial un hamad, avec un petit peu de sel. Ça n'a pas l'air très très bon comme ça, mais bon, vous allez gargariser, c'est-à-dire vous allez comme ça, comme ça. Vous allez gargarier Zoubida dans votre gorge avec ce mélange. Ça va apaiser les douleurs et ça va apaiser l'angine. تقدروا aussi تستعملوا des oignons. تاخدوا 2 oignons, vous allez les écraser dans un bol et باش هكذاك غيكون عندكم le jus ديال les oignons. Vous allez rajouter 3 ديال المعالق كبار ديال العسل, vous allez boire le mélange et si vous n'arrivez pas à le boire parce que c'est pas très bon mais c'est un très bon antiseptique, vous faites la même chose, vous gargarisez dans votre gorge. Le gré-gré. Cette astuce, vous pouvez la faire 2 à 3 fois par jour, c'est largement suffisant. Si votre gorge vous fait mal, il y a un autre remède de grand-mère qui paraît un petit peu bizarre comme ça, mais qui est très très efficace. L'argile blanche. Vous allez mettre le mélange sur une compresse. Et la compresse, vous allez la mettre autour du cou. D'accord. Pour protéger la gorge, pour la chauffer. Ouais. Donc, faut attendre qu'elle soit complètement sèche. Ça prend 7 et vous pouvez le refaire assez régulièrement. Même si vous devez sortir, vous mettez juste un foulard ou quelque chose, donc il ne se verra pas.
et c'est très très efficace pour les angines. Donc c'est une petite astuce sympa à connaître. Donc voilà. Et si tu as d'autres questions? Non, des questions, non, c'est que bon, فكر كيفاش ندير لها قبيله وانا كان bon الحمد لله العسل bon ça me dérange pas mais avec un petit peu de sel. Faut pas oublier le sel. ولكن واش فكرتي بعدا كيفاش الديكلونشاج ما يمكنش نعرف tu peux pas savoir. Justement, il y a نربح لي الراجل هو اللي ديكلونشا لا les frissons peut-être les frissons peut-être. عماد معك الناب. اش جابك المورني؟ لا حول ولا قوة الا بون بريف ما غاديش نجاوبك انت بسطين انت. غنمشيو للرباط او ستاندار 0522 36 10 36. بن عيسى صباح الخير. صباح الخير سيدي. سافا لاباس عليكم؟ راك فرحان؟ الحمد لله. تحيه لكم والطاقم التقني وجميع الناس اللي صارنا شرائف. لا تحيه لينا احنا الاخرين ما شغلناش فيهم. خويا عيط لهم في واحد النمره اخرى غتبدل 36 غدير 23 في الاخر. الو اش بان لك البارح في الماتش ديال الرجاء؟ سيدي كنهنئ الرجاء البدوي والناس الساهرين على هذا الفريق هذا وكنقول لهم برافو برافو برافو. ولكن رونالدينيو الله يرزقه الصبر في الملابس ديالو. لانه داك الشيء كان احسن فريق تنفضل لانه رونالدينيو بدا ما يعاود. لا حشومه في الاخر داك كان بعدا او موان يمشيو للفيستير ويحيدوا الحوايج. دخل على الفيستير بعدا وعطاو بخاطرو كلهم شادوا من الخون كافر تابعوا من جهه وكل واحد حيد لي صباط واحد مصيب. moi en fait ما فهمتش علاش. ما je pas compris عزيز عليهم. لا en plus c'est pas des purs marocains يحيدوا ليه. لا حتى المغاربه كانوا كيجروا فيه. ماشي داش كاشاني في الاخر كان باغي يدي معاه هو كان كان جارو بشعرو باغي يدي ما بغاش يمشي ليه. اوغوزمون جات الجزيره باش خداتو فوق واحد الانترفيو. خرجوها بيد كيف ما ولدت امه. اعطوك بن عيسى شكرا بزاف اللي اتصلتي بينا هذا الصباح من الرباط. وغادي نمشيو للخريبكه معنا الكبير. صباح الخير. صباح النور. صافا كي داير كلشي مزيان؟ السلام عليكم. اشكون بحال مازال ما نعستيش الكبير؟ لا فايق ونعس وموقف. مرحبا حتى حنا موقدين معاك. الوغ تفرجتي في الماتش البارح؟ تفرجت في الماتش وداك الشيء كان رائع وكان خريبكه كانت البارح ناشطه مزوره. وانا المغرب كامل كان ناشط البارح. حيت البارح عرفتي شحال ديما فرحنا من 2004 منين يمكن الزكي وصل مع المنتخب. فرحنا بزاف الله يكثر خيركم. هو القضيه ديال رونالدينو اللي سمعنا وهو قال لك كنديرها معاه قال له لا ربحتك ندير لك الصباط. ماشي كريتو كونترا راه قال له حط الصباط حيت هو قال له حنا جايين نعرقوا غادي نديروا غادي نعرقوا ساعات نعرقناهم ندموهم في الاخر. شكرا بزاف الكبير اللي عيطي لنا مخري بقى نمشيو جديده. رشيد صباح الخير. صباح الخير اخويا لاباس عليك؟ صافا رشيد مازال ما نعش هذه سيمانه. صافا رشيد الله يحفظك ليا مبروك الرجاء راه كنطلبوا مع الليل. الو مازال خاصها تزيد لقدام حتى ما غنزيدوا نجيبوا كاس العالم ونجيبوا ثاني كاس افريقيا ونجيبوا ثاني كاس العالم ان شاء الله. نجيبوا في راسنا بحال هكا. خلينا غادي ماتش اصاحبي خلينا غادي دقه صافي. نشوفوا الماتش الجاي ونشوفوا من بعد كاس افريقيا ونشوفوا داكشي. Imad Fla Radio sur Shada FM. داكشي اللي كاين. الوغ بارلون دو ماتش ديال الرجاء. فماشي الماتش ديال البارح الماتش اللي قبل باسكو تعطاهم دي بريم. واش عارفين شحال عطاهم في لي بريم؟ لا بغيت نعرف. كلهم دو ماتش 3 ماتش دابا. Intéressant. Les Rajaouiens ils ont devenu la baisse. Bien sûr دابا يقدروا يشريو شي فرقه في البطوله الوطنيه. اللعابه يقدروا يشريو الرئيس ديالها. شحال فوت افي الواحد؟ 15 millions de dirhams. 15 non لا راه بغيتي تقولي سنتيم. لا 15 مليون لا ماشي نو. شحال بغيت تقول 15 مليون درهم؟ مي نو Quand tu vois dans les autres pays 5 مليون سنتيم 50,000 درهم. 50,000 درهم. لا حيت بالدولار باش يعطاهم 5000 دولار. راه غادي نسمعوا لا ديكلاراسيون ديال رئيس فريق بودريقه. فيما يخص المنح اللي تعطاتهم في اللي قبل فاللي ياخذوا اليوم هي تقريبا 11 دولار بالفوز ديالهم لا على المونتيري ولا على الفريق ديال فقط هذه المقابله باش نوصلوا للنهائي. تبارك الله سباي نورم دو بو اون بو فير شي حاجه. Ils sont motivés en plus. Ils sont motivés en plus. 11 دولار. لا نسمعوا الا ما سمعتوش مزيان. فيما يخص المنح اللي تعطاتهم في اللي قبل
فاللي ياخذوا اليوم هي تقريبا $11 بالفوز ديالهم. Voilà, très bien. Non, non, C'est sérieusement. énorme. Bien sûr, C'est énorme. $11. Tu sais pas tout ce que tu peux faire avec. كنفهم دابا كنتفهم مزيان علاش تجريسها كنفهم مزيان. طيب نساو هذا الماتش نمشيو نهضروا على طاهر بن جلون. كتعرفوا طاهر بن جلون؟ Bien sûr. Grand écrivain, بيان سور évidemment. كبير طبعا. الوغ ملي خرجنا وسولنا الناس في الزنقه قلنا لهم كي جاكم الالبوم الاخر ديال طاهر بن جلون شنو جاو بالفيديو. عندنا لي فيديو بالفيديو نحطها لكم في لاباج فيسبوك ديال شادا اف ام. سمعوا لا ريبونس. أغنية تاع طاهر بن جلون أغنية زوينة فالكلمات فهمتي مزيانين اللحن رائع وبغيناش طاهر بن جلون يخرج لنا شي أغنية مزيانة جديدة تعجب الجميع ان شاء الله. واخا سيدي شوفوا متدخل واحد اخر. هذا الالبوم الاخر ديال طاهر بن جلون اللي عجب تقريبا كاع الشباب المغاربه وخصوصا الاغنيه الاولى اللي كانت هي يا زينه وكنتسناو من هذا الجروب هذا انه يدير شي حاجه جديده ان شاء الله في المستقبل وما كرهناهمش زعما يجيو يديروا شي حفل هنا في المغرب ونحضروا لهم مباشره يغنيو لينا. الجروب ولا جروب. لا بس اسكي ما علاش ملي كنشوفوا كاميرا وكنشوفوا ميكرو فيه شي اذاعه ولا شي حاجه كنديروا راسنا عارفين كل شيء. سمعوا متدخل واحد اخر. طاهر بن جلون واحد المغني جزائري اللي ولا معروف في المغرب. كنا شفنا الالبوم ديالو الجديد اللي صراحه هو ثار الانتباه ديالي وعجبني انا شخصيا. كنتمنى يخرج شي ديسك اخر ديالو حتى نتمناو ليه التوفيق. واخا طاهر بن جلون هو الفنان ديالنا المعروف. Bon, à mon avis, j'ai bien écouté son dernier tube. J'ai bien aimé le truc. J'espère vraiment que من هنا قدام يوليو عندنا des artistes comme طاهر بن جلون. Voilà, j'espère aussi que الموسيقى المغربيه وتوصل لواحد لو نيفو انترناسيونال اللي نوليو حتى حنا نتباهوا به قدام العالم كامل. شكرا نعم سيدي. شوفوا التدخل الاخير. الالبوم الاخر تاع طاهر بن جلون البوم عنده لقى اعجاب من الشعب المغربي لانه فيه اغاني جيده وعند كلمات عندها معنى. صافي كنتمنى طاهر بن جلون ينشر شي البوم جديد لقى ثاني الاعجاب ديالنا. Voilà, donc Tahar Ben Jelloun apparemment qui est album bon. Il peut se reconvertir à là, faire de la chanson à la place de. Je sais pas maintenant mais هذا السماب هذوك كانوا لابسين صبا ديال رونالدينيو. Tous les matins 7h 9h Imad في la radio sur Shada FM. شو نشوفوا اشنو هو هذا لو ريكورد اللي دار هذا الصباح في البزبوز الاول ديال يونس. Ouais, c'est un certain Jésus Villa اللي حاول باش يتابلي ان نوفو ريكورد مونديال. établi un nouveau record بغى يدخل من وسط 10 ديال لي بانو ديال الدجاج. كيفاش 10 ديال التشغيل كاين 10 دي بانو دجاج. 10 دي بانو دجاج. واش يدير هذا؟ هو بغى يدخل في الاول والثاني والثالث والرابع والخامس حتى ل 10. واش داير شي حاجه؟ داير كاسك لابس مزيان كلشي. كيفاش لابس مزيان؟ كوستيم كرافات؟ لا لابس بحال لبسه الرugby دونك لي بروتيج اي تو. il est bien protégé. وكيفاش يديرها بالبروتيج؟ ouais دونك لي بانو ديال الدجاج دونك سي دو فيغ ترومبي. بانو ديال الدجاج قاصحين دوك اللي ما كيتهرش كاسابل. كاس دونك الى يسي مشى يجري دخل في الاول داو سبيطار. ترس لي العنق وما عندوش فلوس بوغ سو فيغ اوبيري. نو جو تاسيور n'importe quoi. Les gens ils ont rien à faire. الاولى دخل فيها رجع. لا ما رجعش طاح. لا مي خصك تشوف لا بريباراتيف وداكشي سي بيان بريباري وكلشي زعما داكشي مقاد مزيان وفي الاخر وكيفاش لا بريباري زعما شنو زعما لي بريباراتيف ديال لك لو ريكورد زعما لي بانو ديال الدجاج والكونتوراج لونفيرونمون لي كاميرا وغالي داكشي هذاك الدجاج غالي سي سا وكبار مو كبير. Il y a des gens ils ont rien à faire je te jure. واش عندك لا فيديو ديال هادشي؟ وي عندي لا فيديو بالتهريسه ديالو الاولى. لا بكلشي عندي كامله. تري بيان دونك غادي تحط لنا لا فيديو في لاباج فيسبوك ديال شادا اف ام اوسي ديال عماد في لا راديو. يا دي جون اللي كيديروا دي ريكورد.
ma femme. C'est comme j'ai entendu parler d'un record de la radio, etc. Bah, les gens, ils ont rien à faire. Bonjour. Il y a même des records de تجريسي شي واحد في 2 دقائق devant les caméras. كاين هاد الراديو. Encore 2 minutes باش كل شيء. Rendez-vous demain matin à 7h avec Imad Kotbi et toute son équipe.